الله يا حجة ام عبد الله، انا ما الي حدا غيركم. الحرام ما بدي يوقع، ما بدي يوقع الحرام. العمى على هيك ناس، العمى. استغفر الله العظيم على اللي بدهم يساووا. بعدين نحن ما لنا حدا بالحارة غيركم، مشان الله تدافعوا عني، توقفوا معي، بوس ايدكم. طولي بالك تأمريني، طولي بالك، ما راح يصير الا اللي ربك رايده. من امتى صايرة هالشغلة معك وما عم تحكي يا ام فكري؟ من امتى؟ ما صار له شي، كم يوم بس. يوه وانتي ساكتة؟ لك شو طالع بايدي يا حج ام عبد الله؟ ما هند خانم كذبتني، وانا حالفه يمين معظم للشيخ حسن انه مثل ما كوكب بنتي انا مرضعه جابر وهو ابني. استغفر الله العظيم. بإذن الله ما راح يصير الحرام لو بدها تطربق الدنيا فوق الحارة. قولي لاخوك حرام اللي عم يساويه، لك عنده عرض يخاف عليه. انتو ما بتخافوا الله، بدكم تجوزوا الاخ لاخته. يا ويلكم من الله بس، لك تفوه عليكم، تفوه عليكم. الله يعطيك العافية يا ام فكري، لك شو سويتي؟ شو جابك لهون؟ أبو حمدي، خلصنا من هالمصيبة بقى. خير؟ أبو فكري. رحتي لعندها يامو؟ يب، هي المسألة ما بيسكت عنها يامو، وإذا ما كبرت ما بتصغر. ما قصرتي يامو، ما قصرتي. يامو، الله يخليك يامو، أبو فكري لا تتخلى عنه. على عيني، خلص رح أوقف جنبه، رح أوقف جنبه إن شاء الله وما بقصر معه. الله يطول عمرك يا أمي. يلا خاطري. الله معك يا حبيبي، الله معك. الله يطول عمرك يا رب ويوفقك يا حق.